هاي، بما انني كنت من الضيوف ديال ال défilé ديال روميو، فصورت لكم كلشي. اجيو تشوفوا ال défilé كيفاش داز ونعطيكم الراي ديالي. انا من ديما كنتابع روميو، كنشوف داكشي اللي كينزل، mais الصراحة فاش هادشي مباشرة لا مقارنة بالتليفون. عرفتو مباشرة داكشي كيفاش كيبان. انا فاش شفت هادشي شدتني التبوريشه. عمري شفت شي واحد كيصرع اللباس التقليدي المغربي ديالنا لهاد الدرجه. هذا العالميه، هذا ال top واعر. المهم التصميم كاين في التصميم. هادو اللي دايزين دابا في هاد الفيديو ماشي كاملين، راه غير اللي دازو في التالي وصافي. اما عرفتو التصاميم راه كانوا بزاف، داكشي كان واعر، التوابات، الخدمه، كلشي صراحة كان واعر، الخيال العلمي. وبالنسبة les accessoires داكشي عمري شفتو. بالنسبة للعارضات كانوا غزالين، وهذا كنت انا شي نهار نكون عروسه نبغي نلبس بحال هكا. عرفتو كتحس به نقي في العين، واعر، ما عرفتش كيفاش نوصفو لكم. هنا صافي روميو كان خرج، صافي العرض تسالى. وهذه انا، هذا ال outfit.